السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في فيديو جديد في عالم الموبايلات. إن شاء الله في الفيديو ده يا أصدقائي هتكلم عن موبايل من شاومي من البراند الفرعي بوكو. هتكلم عن البوكو M6 5G. هنعرف في الفيديو كل شيء حرفيا عن الموبايل، وهنعرف إذا كان يستحق الشراء ولا لأ. بس الأول صلوا على النبي ويلا بينا ندخل في التفاصيل. اهلا بيكم من جديد في عالم الموبايلات. هبدأ معاكم اولا بالمواصفات العادية للام 6 5G، والبداية مع التصميم. الموبايل مصنوع من البلاستيك سواء الظهر او الاطار الجانبي، والواجهة الامامية طبعا مصنوعة من الازاز، والموبايل مقاوم لرذاذ الماء والغبار. اما ابعاد الموبايل الطول 168 مللي والعرض 78 مللي، اما سمك الموبايل 8.1 مللي والوزن 192 جرام. التصميم رائع وشيك ومفيهوش اي مشاكل. طبعا الموبايل بيدعم شريحتين اتصال 4G و5G، وبيدعم تركيب كارت ميموري عشان تزويد المساحة الخارجية. والموبايل بيدعم بصمة الإصبع موجودة على زر الباور، وبيدعم بصمة الوجه أو خاصية التعرف على الوجه. والموبايل بيدعم خاصية NFC للدفع الإلكتروني الذكي أو نقل الملفات عن قرب، وبيدعم خاصية الأوتو جي لنقل الملفات عن طريق فلاشة خارجية من خلال منفذ الشحن، وبيدعم مدخل سماعات الأذن، وبيدعم راديو FM، وبيدعم مقياس التسارع والتقارب والبوصلة، وبيدعم محرر الصور والفيديو والمستندات، وبيدعم تشغيل الصوت والفيديو باكتر من صيغه. اما نظام التشغيل اندرويد 13 مع واجهه MIUI 14، واجهه مخصصه لموبايلات بوكو. دي المواصفات العاديه اللي موجوده في البوكو M6 5G. نيجي بقى للمواصفات الرئيسيه واللي من خلالها بتقرر هتشتري الموبايل وبتحكم على الاداء. والبدايه مع البطاريه، واللي بتكون بسعه 5000 ملي امبير، وشاحن سريع بقوة 18 واط، ومنفذ الشحن تايب سي. البطارية قوية وهتدوم لوقت طويل في كل الاستخدامات، سواء كنت بتلعب على الموبايل أو بتستخدمه في الإنترنت أو في أي استخدام أنت عايزه. أما مساحة التخزين، الموبايل بثلاث إصدارات. الإصدار الأول رام 4 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثاني رام 6 جيجا وذاكرة تخزين 128 جيجا بايت، والإصدار الثالث والأخير رام 8 جيجا وذاكرة تخزين 256 جيجا بايت. وطبعا الموبايل بيدعم تركيب كارت ميموري علشان تزويد المساحة الخارجية. اما عن شاشة الموبايل، بتكون من نوع الاي بي اس LCD بحجم 6.7 بوصة بجودة ال HD بلس بدقة 720 بكسل في 1600 بكسل، وكثافة بكسلات 260 بكسل لكل بوصة. والشاشة بتدعم معدل تحديث 90 هرتز هيفرق في سرعة الاستجابة، ومعدل السطوع 450 شمعة ده الحد الافتراضي، اما الحد الاقصى 600 شمعة. والشاشة عليها طبقة حماية من نوع كورنينج جوريلا جلاس، وبتدعم الوضع الليلي ووضع حماية العين. الشاشة هتقدم أداء كويس بالنسبة لفئة الموبايل السعرية، وهي الفئة السعرية الاقتصادية. هتقدم أداء كويس سواء كنت بتلعب على الموبايل ألعاب خفيفة أو حتى ألعاب تقيلة. والشاشة بتقدم أداء كويس في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور. أما عن أداء الموبايل، المعالج ظروفه قوي ولا ضعيف؟ تعالوا كده نشوف مع بعض. المعالج يا أصدقائي من شركة ميديا تك ديمينيسي 6100 بلس ثمان النواة بدقة تصنيع 6 نانومتر. المعالج هيكون موفر في الطاقة. أما المعالج الرسومي مالي جي 57، المعالج من المعالجات الجيدة في الفئة السعرية الاقتصادية، بيقدم أداء كويس سواء في الألعاب الخفيفة أو حتى في الألعاب التقيلة أو حتى في الاستخدامات العادية زي الإنترنت أو مشاهدة الفيديوهات أو الصور. أما عن كاميرات البوكو M6 5G، الكاميرا الأمامية بدقة 5 ميجا بكسل، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول HD بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الأمامية هتقدم أداء متواضع جدا لا يرتقي حتى للجيد من حيث الجودة والألوان. أما الكاميرات الخلفية في الموبايل بتكون ثنائية مع فلاش ليد. الكاميرا الأولى والأساسية بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة 1.8، أما الكاميرا الثانية للذكاء الاصطناعي. وطبعا الكاميرات الخلفية بتدعم أوضاع ال HDR والبانوراما والتعرف على المشهد بالذكاء الاصطناعي والتصوير الليلي، وبتدعم المؤقت الذاتي وإشارة الكف والالتقاط المتتابع، وبتدعم تصوير الفيديوهات بجودة الفول اتش دي بدقة 1080 بكسل بمعدل التقاط 30 إطار في الثانية. الكاميرا الخلفية من أهم مميزات الموبايل، وهتقدم أداء كويس من حيث الجودة والألوان. هتاخد صورة رايقة وواضحة. ما ننساش إن الموبايل فئة سعرية اقتصادية، فبالتالي مش هتاخد أداء توب بالنسبة للكاميرات. أما ألوان البوكو M6 5G، الأسود والأزرق المتدرج مايل على فضي. نيجي بقى للخلاصة واللي من خلالها هتعرف إذا كان الموبايل هيقدم قيمة مقابل سعر ولا لأ، يستحق الشراء ولا لأ. من الآخر كده يا صديقي العزيز، الموبايل في الفئة السعرية الاقتصادية من الموبايلات اللي هتقدم أداء كويس سواء كنت عايز الموبايل في الألعاب أو حتى في الاستخدامات العادية. ولو أنت في دماغك موبايل عالي في كل شيء، دور على موبايل تاني في فئة سعرية تانية. الموبايل ده في الفئة السعرية الاقتصادية من الآخر على قد الإيد، يعني على قد فلوسه. ده الموضوع بمنتهى البساطة. نيجي بقى لآخر حاجة ودي اللي هنهي بيها الفيديو، وهي سعر البوكو M6 5G. هقول السعر بالدولار، ولو انتوا حابين تعرفوا السعر باي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. سعر الموبايل بالنسبه لنسخه الرام 4 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 125 دولار امريكي، وسعر نسخه الرام 6 جيجا وذاكره تخزين 128 جيجا بايت بحوالي 140 دولار امريكي. اما سعر نسخه الرام 8 جيجا وذاكره تخزين 256 جيجا بايت من 160 دولار ل 180 دولار.
ده سعر الموبايل بالدولار زي ما قلت لكم يا اصدقائي. لو حابين تعرفوا السعر في اي عمله سيبوا لي تعليق وهرد عليكم فورا. وحاجه مهمه جدا لازم تعرفوها، السعر قد يختلف بالزياده او النقصان على حسب الدوله او على حسب الاسواق. وبس كده. يا رب الفيديو يكون عجب حضراتكم وقدرت افيدكم بشكل كبير. ما تبخلوش على اخوكم بالدعم، لايك للفيديو واشتركوا في القناه وفعلوا الجرس لو بتشوفوني من على اليوتيوب. اما لو بتشوفوا الفيديو من على الفيسبوك او التيك توك، لايك للفيديو ومتابعه للصفحه. في النهايه ما تنسوش تصلوا على النبي. اشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله. سلام.